في تمام يا شباب، خلاص. السلام عليكم، أهلا وسهلا. معك عبد الله العلاوي في 1000 خطوة جديدة. في كل حلقة نقابل فيها ضيف ويأخذنا كلام لقصص وتجارب ما لها إطار واحد. الأكيد إنه بكل حلقة راح تخرج منها بفكرة مختلفة لحياتك. وافي بن عبد الله ضيفنا في هذه الحلقة. أي شخص مهتم بمجال الدراسة أو التعليم أو بحث عنهم إلا ما مر بهذا الرجل اللي يلقب برفيق الدوافير، عن تحديات الدراسة والوظيفة والابتعاث. أكبرها وفاة ابنته وريف في أول يوم في الابتعاث، جعلها الله شفيعا لوالديها يوم القيامة. هذه الحلقة بالنسبة لي من أصعب الحلقات اللي صورتها. فعلا حلقة مليئة بالتحديات ومليئة بالرسائل لي ولك. نبدأ الآن بالخطوة الأولى من القصة، تحدي وافي مع تخصصه. تلك الأيام أذكر وزير التعليم إرشيد الله يرحمه صرح بتصريح جذب كل الناس لهذا التخصص. يعني أذكر دفعتنا كانت 700 طالب تقريبا، فكانوا هؤلاء الطلاب كلهم جايين بناء على كلام وزير في الغالب. يعني أنا صراحة ما أعطيته أي انتباه هذا الكلام، لكن أذكر أنه فعلا أصدقائي ومن حولي ذهبوا لهذا التخصص لهذا السبب. ما كنت أنظر لوظيفة بعد ذلك، يعني كان كل تفكيري بأنه حققت هدفي الدراسي. ثم جاءت الوظيفة بعد ذلك لأنها وقع مثل ما يقولون الحجر في مكانه الصحيح. وقعت في التخصص الذي أحب، بالتالي أنا لا خوف علي في مسألة أنه مستقبله ممكن يكون سيء أو ضعيف أو شيء. لا، خلاص توجهت لهذا المجال فوصلت إلى الهدف الدراسي ثم بعدها الوظيفة. يعني فهي الوظيفة كانت تحصيل حاصل. أي صحيح. صحيح. يعني ذكر أنه واحد من أصدقائي كان يقول لي عن تخصص اللغة العربية أنه فعلا في رواتب عالية تحصل للندرة أو المتميزين أو النخبة. فهل تستذكر كذا قصة معينة، تجربة معينة، راتب عالي؟ يعني هل هي قصة نادرة أول شيء؟ وحكيني لو في موقف كذا معين تستحضره للغة طيب. العربية. لا شك أن التخصصات النظرية بشكل عام هي من أقل التخصصات يعني مستوى في الراتب عموما. يعني تفضلها التخصصات الصحية التطبيقية بشكل عام، العلمية التجريبية إلى آخره. لكن يعني لا يمنع هذا من وجود بعض المجالات الوظيفية التي ممكن يتعين عليها متخصص اللغة العربية مثلا أو غيره من التخصصات النظرية ويكون لها رواتب جدا عالية. عموما الوظائف في الهيئات الحكومية التي تعتبر شبه حكومية في غالبها هي من أفضل الجهات الوظيفية التي يمكن أن يتحصل عليها الإنسان في حال حصلت الوظيفة. أتذكر في هذا السياق أنه أحد الزملاء يعني مسؤول طلب مني أنه يحتاج شخص متخصص في اللغة العربية خريج حديث ومعدله ممتاز، وقال أنه الراتب كان جدا عالي في إحدى الهيئات المعروفة. حقيقة بحثت ما وجدت أي شخص خريج حديث بتقدير ممتاز. المشكلة ليست في ذات التخصص، المشكلة في أنه الجامعات السعودية، وهذا نرجع إلى مشكلة أخرى، لا تضع في تخصص اللغة العربية وبعض التخصصات الأخرى إلا الطالب الذي لا يريد أي تخصص، وبالتالي الطالب الذي يدخل في هذا المجال إنما يعتبره جسر ومجال يعبر به إلى غيره من التخصصات الأخرى. ولذلك يعني ما تجد إلا ندرة من المتميزين في هذا التخصص خاصة في السنوات الأخيرة. أضف لذلك أنه سمعته، يعني الناس تنظر للسمعة سبحان الله في كل شيء. يعني النظر عادة النظر الصحيح العقلي يكون للجوهر وليس للمظهر. إنما يعني كثير من الناس، وأنا أعذرهم كثيرا، يعني لأن بعضهم خريج حديث ما يعرف، يعني فيسمع أنه هذا التخصص هج عنه لا تقربه حتى لو كانت رغبتك الذاتية. أنا أعرف في جامعة الجوف التي هي جامعتي من كان تخصص طب تحول إلى اللغة العربية. تحول من الطب إلى اللغة العربية وأبدع في اللغة العربية. يعني والله كثير. وصلني يعني عدد، لما ذكرتها في تغريدة وصلني عدد من الردود أنه كان في تخصص يقول الناس عنه واو، إلى تخصص يعرض الناس عنه.
وأبدعوا فعلا أبدعوا. أنا أعرف كثير منهم يعني وصل إلى المجال الذي يرى نفسه فيه والرغبة الذاتية الحقيقية، وبالتالي حقق أهدافه. أنا أجزم لو أنه استمر في الطب ما كان أبدع. صديق آخر في جامعة الجوف محاضر والآن دكتور، كان في كلية الهندسة، ما وجد نفسه في الهندسة في أول فصل دراسي، تحول مباشرة إلى اللغة العربية، لأنه قال أنا فعلا أحب اللغة العربية لكني ما عندي اطلاع واسع عنها. أبدع، تميز، تخرج معيد، ثم أصبح محاضر، ثم أستاذ مساعد، والآن يستلم راتب أكثر من 20,000 وهو دكتور في جامعة. فإذا تحقيق الهدف يكون بالتوجه إلى الرغبة الذاتية وليس إلى التخصص الذي يقول عنه الناس ما يقولون. عظيم. يعني هي الشفرة الأساسية إنه هو مو تخصص بقد ما هو، ولا حتى الجامعة وتميزها بقد ما هو أنت. صحيح صحيح، أنت كل شيء تقريبا. طيب أبو عاصم، صراحة عندي ورقة لعلها هنا، لعل هذه الورقة معي صراحة تطلع، لكن لعل هذه الورقة لها قصة معك، فشاركنا الورقة أو شاركنا القصة. طيب، حتى الخط ما شاء الله كأنه خطي. طيب، الورقة مكتوب فيها عبارة، سؤال جميل: كيف أستطيع أن أصبح معيدا في الجامعة؟ هذه ورقة لها قصة. في 1922 تقريبا عندما تخرجت من الثانوي وتوجهت إلى الجامعة، كان هدفي الأول تقريبا في ذلك الوقت أن أصبح معيدا في الجامعة. توجهنا إلى قاعة المستجدين، قاعة كبيرة فيها تقريبا آلاف الطلاب، وكان في المقدمة بعض الدكاترة والعمداء يتكلمون عن أنظمة الجامعة وما إلى ذلك. طبعا وزعوا علينا أوراق وقالوا يلا اسألوا اللي عنده سؤال، فكان سؤالي أحد هذه الأسئلة. بالحظ كان سؤالي هو الأول في طرحه لدى اللجنة هذه أو المحاضرين. طبعا كان السؤال هو هذا السؤال: كيف أستطيع أن أصبح معيدا في الجامعة؟ هذا في أول يوم لك في الجامعة؟ أول يوم في الجامعة اللي هو يوم المستجدين. في ذاك اليوم سبحان الله لما قرأ الدكتور السؤال أنا كنت مستغرب إنه كأنه يقرأه يعني ببطء وعدم إعطائه انتباه، إنما كان في الحقيقة في الواقع أمر آخر تماما. كان يقول الدكتور لما انتهى من قراءة السؤال، يقول هذا السؤال كبير جدا في ورقة صغيرة جدا. ثم بدأ يتكلم عن طرق الوصول إلى الإعادة. ما مرت بضع سنوات إلا وأنا معيد في إحدى الجامعات. أهلا وسهلا من جديد. بتوقف معاك لثواني نستعرض فيها مع بعض خدمات راعي هذه الحلقة، اللي متأكد أنك في يوم من الأيام ستكون أحد المستفيدين من هذا الموقع، سواء كنت موظف أو طالب أو صاحب مؤسسة أو صاحب بزنس. في يوم من الأيام إلا ما راح تحتاج خدمات تتم عن بعد عبر مستقلين، تصاميم، مونتاج، برمجة، ترجمة وغيرها من هذه الأشياء، عن طريق موقع مستقل اللي يعتبر أكبر منصة للعمل الحر في السعودية والوطن العربي. تستطيع أن تكتب المشروع اللي تبغاه، متطلباتك، التكلفة، المدة المتوقعة، وبعد كذا تبدأ تتلقى العروض من المستقلين، تتصفح أعمالهم، تختار المستقل اللي تبغى تشتغل معاه، وتبدأ تتابع معاه حتى ينتهي المشروع ضمن الأطر اللي اتفقتوا عليها، والموقع يضمن حق الجميع. بوصف هذا الفيديو راح تلاقي الرابط اللي يوصلك لموقع مستقل مباشرة حتى تبدأ وتنفذ مشروعك الأول عن طريقه. أما الآن نعود للجزء الآخر من القصة. دكتور وافي، أتذكرك في أكثر من مرة كنت تقول أنه الأصل في الوظيفة والمعتاد أن الوظيفة ستكون في مدينة خارج مدينتك. أنا شخصياً أعيش تجربة بالضبط يعني مشابهة، وأنا حالياً أعمل خارج مدينتي، لكن يمكن صعب أقيم التجربة وأنا لازلت أعيشها. لكن اللي متأكد منه أنه هي خارج منطقة الراحة، هي منطقة خوف ثم منطقة تعلم ونمو بإذن الله تعالى. ولكن حتماً هذه التجارب إلا ما تأخذ شيء. ففي رحلة التنقل والابتعاث ما هو أصعب ما مر فيك؟ سؤال محرج نوعا ما. أنا لا أحب الحديث عن هذا الموضوع عادة، يعني ما تكلمت فيه إلا مرة واحدة، لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما تحدثت في هذا الباب، لأنه مثل هذا الحديث لا يصنع شيئا للآخر ولا يصنع لي شيئا أيضا. في تجربة الابتعاث في 2011 تقريبا سافرت لأمريكا، وكان توفيت بنتي غرقا في أول يوم من أمريكا، ثم دخلت في قضية جنائية وقضية مدنية متعلقة بحضانة ابني. ما انتهت هذه القضية إلا في آخر يوم من أمريكا في ظروف غامضة ومزعجة، وقصة يعني سردتها في موضع أو أكثر ربما.
هذه التجربة سبحان الله يعني أعادت مثل ما يقولوا ضبط المصنع، وتغيرت أفكار، تغيرت مفاهيم، تغير جزء من واقعي وواقع زوجتي الغالية مريم، ولها تحيا، يعني هي في أستراليا حاليا. تغير كثيرا من قناعاتنا وتوجهاتنا. كان مما استلهمنا من هذه التجربة المريرة الاهتمام بالمجال القانوني، فزوجتي تخصصت في مجال القانون، وأنا يعني اهتممت أكثر بالمجال القانوني، خاصة فيما يتعلق بالمجال العملي اللي هو المجال الأكاديمي. أعتقد أنني أصبحت يعني بغير رغبتي مرجع لكثير من المسؤولين من الجامعة السعودية وكلاء جامعات وعمداء وغيرهم في الاستشكالات القانونية أو في الردود القانونية على بعض القضايا الأكاديمية التي تمر بهم. هذا ما كان ليحصل لولا هذه التجربة المريرة التي مررت بها. تغير جزء كبير من المفاهيم أيضا. تعلق الإنسان بالله عز وجل الذي وجد له أثره، هذا لا شك أنه يتحدث عن تجربة خلافا لمن يتحدث عن تنظير مختلف عن واقعه. التجربة المريرة التي ينتشرك الله عز وجل منها في ظروف أشبه بالمعجزة، حينها ستجد في نفسك أن الله عز وجل حقق لك شيئا يشبه ما يحقق للرسل من المعجزات، وإنما هي من باب الكرامات التي يثبتها أهل السنة والجماعة طبعا. فسبحان الله تخرج من هذه الظروف المزعجة جدا إلى واقع مختلف تماما. لا أخفيك أن الله عز وجل فتح لي من أبواب المعرفة والعلم والرزق بعد هذه القضية وبعد هذه الإشكالات أضعاف ما كان الذي قبلها، بل أضعاف ما كانت رحلة الابتعاث من أجله أصلا. ففي جوف المحن هناك منح كثيرة. الله عز وجل حينما يأخذ منك شيئا يعطيك أولا الصبر على هذه المصيبة، لأن الله عز وجل أراد بك خيرا. وفي الحديث الصحيح أمر المؤمن كله خير، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. إنها المحن في جوفها المنح. رحم الله وريف وحفظها لك أبنائك عاصم وأخته بإذن الله تعالى، وراكم أجر صبركم في الدنيا قبل الآخرة يا رب آمين. امتدادا للتحديات اللي هي طبيعة كل مرحلة، كان لك تحدي أقل مما ذكرت، ولكنه كذلك هو تحدي قد يمر بالكثير من الخريجين، وأعتقد أنها قد تكون متلازمة. أول سنة بعد تخرجك من الجامعة كيف مرت بك؟ أول سنة قلت أبي أستريح، ما أبغى وظيفة ولا أبغى شيء في الحياة. كانت هذه الراحة هي مصدر الاكتئاب الأول لهذه المرحلة الزمنية. ما تخلصت منها إلا ببدء الدراسة في الماجستير، ثم بعد ذلك حصلت الوظيفة بعدها تقريبا من سنة أو سنتين. هذه المرحلة أنا أعتقد أنه يمر بها الجميع. سيبدأ أولا بالقلق للمستقبل، وربما يبدأ به هذا القلق في البكالوريوس في بدايات دراسته أو في آخرها، ثم بعد ذلك يبدأ فيه الاكتئاب حينما يصل إلى الواقع أنه غالبا ربما يجلس 4 أشهر 5 أشهر 6 أشهر ما يجد وظيفة، مع أنه ممكن يبحث عن وظيفة براتب متدني أحيانا ما يجد. لذلك أقول لك أنه طبيعي جدا أنك ما تجد وظيفة في أول تخرجك من الجامعة. لابد أن تضع في عقلك هذا السقف المنخفض، لأجل إذا حصل لك سقف أعلى تفرح، ولأجل إذا حصل لك هذا السقف أنك ما تتضايق وتصل إلى مرحلة الاكتئاب التي مررت بها. ثم بعد ذلك ستتجاوز هذه المرحلة. تقريبا كل أحد توظف في الحياة، ما في أحد جلس بدون وظيفة، خاصة اللي يسعى واللي يعني مجتهد في دراسته غالبا حيحصل على وظيفة المستقبل، وظيفة الأهداف الحلم يعني يحققها وإن تأخرت. ممكن تأخذ 5 سنوات 6 سنوات 7 سنوات، خاصة إذا الإنسان وسع باب التفكير عنده، يعني حاول يوسع باب التفكير، يحاول أن يصل إلى أنه الوظيفة ليست هي تلك الوظيفة الحكومية التي تنزل في جدارة أو مسار ثم أبحث عنها ثم ينزل الرقم الوظيفي ثم أتوظف. ربما لا تحصل لكل أحد هذه، وإن حصلت للكثير من الناس، لكن لابد أن توسع باب الوظيفة. أنا لا أستطيع في هذا المقام أن أتحدث ما هي المجالات الوظيفية، لكن أقول لكل إنسان يجب أن يوسع خياراته الوظيفية، وأن يكبر عدسة النظر إلى الوظيفة. ليست الوظيفة في مجال حكومي فقط في مسمى مدرس مثلا، لابد أن توسع النظرة لتحقق الهدف. أنا أعرف ناس كثير كان ينتظر وظيفة واحدة بمعدل مرتفع ما حصلت له، وجلس بضع سنوات ما توظف. طيب حرام عليك، ضيعت عمر لك، ضيعت سنوات أكثر من سنوات الدراسة. من المفترض أنك يعني توسع باب النظر إلى الوظيفة، تبحث عن وظيفة براتب منخفض، ثم تطور مهاراتك، ثم توسع نظرتك. ممكن تجد في مسارك الوظيفي القصير هذا
أن وظيفة فلانية كانت أفضل مما طمعت فيه أصلا، فتحقق بذلك وظيفة أفضل في غالب الأحوال. أبو عاصم، في رحلة بحثك ومحاولة الدراسة، محاولة إيجاد وظيفة، كم مرة أنقالت لك لا؟ تقريبا 7 مرات في الوظيفة ولا مرة في الدراسة. يعني في الدراسة أمرها سهل لأنه الخيارات كثير عادة، والفرص أكثر من الفرص الوظيفية عادة يعني. لكن في الجانب الوظيفي كان قول لا مرة واحدة كفيل بأنه يهدم شيء كبير في النفس، بس في الأخير حتتجاوز يعني إشكالية أنه لا لما تتعود على لا يعني حتكون سهلة عليك. كانت أسوأ لا مرت علي لما سافرت بالنقل الجماعي 500 كيلو رايح 500 كيلو راجع، والتقيت بوكيل جامعة الدراسات العليا والبحث العلمي في إحدى الجامعات. فكنت أكلمه في موضوع شرط من الشروط، وكنت واقف معه في المكتب، مكتب السكرتير تبعه. وأنا أتكلم مشى وخلاني ودخل غرفة مكتبه وسكر الباب. هذه كانت جدا مزعجة صراحة يعني، وكانت أسوأ لا مرت علي في حياتي يعني. هي الآن دائما يقال تعلم متى تقول لا، تعلم متى تقول لا، لكن أعتقد كذلك أنه مهم أن تتعلم كيف تستقبل لا وتنتقل للخطوة اللي بعدها. صحيح. 2007 بكالوريوس، 2013 تخرجت من الماجستير، 2020 دكتوراه. أيهم كانت فرحة التخرج فعلا أكبر من غيرها؟ ولا الثانوية إذا بتحسبها يعني؟ كل شيء محسوب. حقيقة البكالوريوس والماجستير ما أذكر أني فرحت فيها كثير. ما أعرف إيش السبب. أنا ما أفرح بإنجاز درجة علمية فرح كبير يعني، وأحيانا أنصدم من فرحة الناس كبيرة، لكن من حقها تفرح. لكن ربما كانت الفرحة أكبر في الدكتوراه لعدد من الأسباب. السبب الأول أنه الماجستير والبكالوريوس كانت وسيلة فقط في حياتي، يعني في نظرتي كانت وسيلة، فإذا حقق الإنسان وسيلة ما يفرح كثير. كانت الفرحة يعني تقريبا الأكبر في الدكتوراه، لما كنت أستطيع أن أقول أنه انتهت رحلة الدراسة الأكاديمية العلمية، وبدأ الجهد الفردي الذي ينبني على خياراتك ورغباتك الذاتية في البحث. هل أنت فعلا جاد في مسألة البحث ولا لا؟ وإلا تحصيل الدرجة هو أمر سهل، لأنه لن تحصل على الدال إلا بهذه الشهادة. أما ما بعده من الأبحاث فيبقى هذا ما هي رغبتك في الدراسة في البحث، ما هي رغبتك في الوصول إلى مستوى علمي أرفع. ولذلك أعتقد أن الدكتوراه هي كانت الفرحة الأكبر لأنها هي المرحلة النهائية بالنسبة لي والهدف الأساس. الأمر الثاني أن ما بعدها هو الأهم وليس ما قبلها. أتذكرك كنت تقول أول ما انقبلت في المعيدية كنت تراجع الموقع أكثر من مرة حتى تتأكد أنه فعلا اسمك هو ذا المكتوب. طب بعد ما أخذت الدكتوراه هل أنت فعلا الآن مصدق، ولا إيش الشعور اللي قاعد يجيك الآن وأنت حققت فعلا درجة علمية أنت كنت تطمح لها؟ بالنسبة لي موضوع الإعادة لما قبلت في يا أخي أنا من داير عن سالفة فجعت. وبعدين ألف مبروك والله تستاهل دكتوراه. تفضل كمل. مناسبة. هذه احتفالية بسيطة. الله يسعد قلبك. بس وليتوا عبيتونا يا شيخ. نفض بسيطة ما شاء الله إن شاء الله. طب الله يبارك فيكم. بسم الله. خلينا نبدأ في البعيدة. الله يسعدك. ما شاء الله. يا من العافية. الله يسعدك. الله يجزاك كل خير صراحة. ترى باقي انتظر صوت من هنا في طريق باقي. الله يسعد قلبك. تستاهل والله كل خير. الله يبارك فيك صراحة وسعيدين والله وفخورين والله. الله يبارك فيكم. افرحتوني والله. الله يعطيك الصحة والعافية. طيب يا جماعة الكيك، طب السكينة يا جماعة، السكينة وين يا أبو حميد؟ يا من العافية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
هي رسالة من مكان بعيد في هذه الأرض، أو قد يكون قريب. إلى من ملك قلبي، إلى من جسده يبعد عني قارات المحيطات وروحه تصوتني، إلى الأب العظيم، الزوج المحب، الرجل الناجح، صاحب العطاء اللامحدود، صاحب الفكر النير الذي أنار بنصائحه وتوجيهاته حياة الكثيرين. قبل حوالي 8 سنوات قلت لك: يا وافي، سيكون لك شأن عظيم، سوف تصل مكانة رفيعة، وأنا أؤمن بذلك. وقتها لم تأخذ كلماتي على محمل الجد، لم تكن تتوقع ذلك، ولكني كنت أرى فيك منذ اليوم الأول الذي رأتك فيه عيناي بأنك شخصية عظيمة، وقد أصبت. ها أنت اليوم وقد لمع اسمك في خير المجالات على الإطلاق، مجال التعليم. لقد بذلت الكثير من الوقت والمال، وقدمت الكثير من التضحيات في سبيل أن تصبح ما أنت عليه اليوم، فهنيئا لك وهنيئا لي بك. أرجو من الله العلي القدير أن يجمعنا بك على خير، ويلم لنا عاجلا غير آجل. Papa, I miss you. Please come. الله يسهل لك إن شاء الله. يا الله. سنة كاملة إن شاء الله كادت أو على وشك أن تنتهي بإذن الله تعالى، لتجتمع بهم مرة أخرى. لا إله إلا الله. الله يسعدكم. لا إله إلا الله. تمام يا شباب، خلاص خذ راحتك أبو عاصم. سياق قصة دكتور وافي يذكرني بقصة سمعتها من كتاب الرقص مع الحياة، وهي عن تلميذ راح يشتكي معلمه من مشاكل الحياة والدراسة اللي قاعد تواجهه، فطلب منه المعلم إنه يشرب كاسة موية، ولكن قبل لا يشرب هذه الكاسة يضيف عليها ملح. الطالب بعد ما أضاف الملح وبدأ يشرب كاسة موية، ما أقدر أشرب عشان صايم، لكن لما بدأ يشرب في الموية ما قدر، ولكن المعلم طلب منه إنه يضيف نفس كمية الملح لكن لجالون موية. الموية صارت شوية مالحة لكنه قدر يشربها. الفكرة هنا إنه نظرتنا للحياة راح تكون أجمل فقط لو وسعنا دائرة التفكير. الأحداث والمصائب اللي تصير لي وتصير للدكتور وافي وتصير لك وتصير لكل أحد هي أحداث سيئة، هي أحداث ليست جيدة في حينها في هذا الإطار، ولكن لما تبدأ توسع وتطالع القصة كاملة وليس جزء من القصة قد تكون جميلة رغم بعض التحديات. أدعوك أنه تسمع معايا لكتاب الرقص مع الحياة عبر تطبيق ستوري تيل، اللي في كل حلقة نقترح كتاب جديد. ميزة تطبيق ستوري تيل غير أنه أكبر منصة للكتب الصوتية في العالم العربي، أنه تقدر تسمع لها بأي مكان ومهما كان الشيء اللي قاعد تسويه. كل اللي تحتاجه فعليا فقط سماعة، وحتى تقدر تسمع بدون سماعة، لكن بس عشان تقدر تركز مع الكتاب. تجد بوصف هذه الحلقة روابط لكل ما تحدثنا عنه بهذه الحلقة. أتمنى فعلا أنها تكون مفيدة لك. تابع القناة وفعل زر التنبيهات عشان تكون موجود معنا بكل خطوة نخطوها من هذا البرنامج وغيرها من الفيديوهات. أدعوك كذلك أنك تستمع لهذه الحلقة عن طريق تطبيق البودكاست إذا كنت من محبين البودكاست. بالعادة الفرق بين اليوتيوب والبودكاست إنه في البودكاست ناخذ راحتنا كمان شوية، فتلاقي الحلقة أطول حبتين. فلو تحب تعرف مثلا سر الدكتور وافي مع المذاكرة وكيف استطاع أنه ما شاء الله تبارك الله يختم القرآن الكريم، وكذلك يستطيع أن ينوع قراءاته ويستطيع أن يستحضر أول بأول، فالسر هذا ذكره في النسخة الموجودة من هذه الحلقة على البودكاست اللي راح تلاقيها في رابط واحد تستمع لها من منصتك المفضلة. أخيرا ألقاك ب1000 خطوة قادمة بإذن الله تعالى. كن دائما بخير، في أمان الله.
يا الله. عطنا تقييمك للكيك ابو. والله لذيذة يا أخي. والله اي والله. ترى عموما الكيكات اللي كريمة كثير ما تكون كويسة. غالبا الأفضل اللي الكيكة نفسها أكثر ايوه حشوة. فهذه موزونة ها؟ اي لا ممتازة.